السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم شرح جديد حول برنامج جدا راقي والأغلبية تحتاجه، هو برنامج الهندسة الصوتية اللي هو هذا قدامكم. راح أخلي لكم الرابط مالته أسفل الفيديو. برنامج شوية هو جدا صعب، فقط قدرت اكتشف به كم شغلة راح اشرحها لكم، فقط تابعوا الشرح ان شاء الله تستفادون من عنده. اما بقية الاشياء الموجودة به انتم راح تكتشفوها. اترك لكم البرنامج، ندخل على البرنامج مباشرة. بعد ما تدخل على البرنامج راح تظهر عندك هذه هي الواجهة. طبعا انا مختار مقطع صوت راح اشتغل عليه، بس خلني امسحه واشتغل من جديد حتى هسه هيك الواجهة الرئيسية راح تظهر عندكم. نجي نختار مقطع صوت من هذه الأداة اللي قدامكم تشبه المطرقة أسفل اليمين، بعدها نروح على خيار Import Audio File، نضغط باكس، بعدها تظهر عندك الحافظات ونختار من الحافظة المقطع الصوت اللي راح نشتغل عليه هندسة صوتية. أنا حافظ هنا مقطع صوت، هذا المقطع الصوت نختاره، خلي عليه علامة صح، okay. طبعا مقطع صوت تسجيل من الموبايل وراح اشتغل عليه، يعني مو موسيقى مشهورة او معروفة، يعني تسجيل عادي. راح اشغلها من هذا السهم الاخضر واشتغل عليها من هذه الادوات. فقط تابعوا وياي وان شاء الله تستفادون. شغل. وجه السما العالي ما بي قمر خالي، امشي بالخيالي يمكن مشى الغالي، يمكن مشى الغالي، عباس اذا بعدك عدل ظلم السما شبيها، الا انت مو بيها، كنت انت وجه السما العالي ما بي قمر خالي، امشي وجه السما العالي ما بي قمر خالي، امشي بالخيالي يمكن مشى الغالي، يمكن مشى الغالي، عباس اذا بعدك عدل ظل السما شبيها، الا انت مو بيها، كنت انت ضاويها، كنت انت. صبح الحرب ظلمة من ضيقت حرمة، وجه السما العالي ما بي قمر خالي، امشي بالخيالي يمكن مشى الغالي، وجه السما العالي ما بي قمر خالي، امشي. هسه ذني كم شغلة اللي سويتهن اللي اعرفهن، ان شاء الله راح تستفادون من عندهن. راح اترك انا تأشيرات عليها بعد تعديل على مقطع الفيديو. هسه شلون نحفظ المقطع الفيديو بعد ما كملنا من التأثيرات اللازمة. ايضا نضغط على المطرقة اللي اسفل اليمين، بعدها على هذا الخيار Export Markdown، تضغط عليها راح ينحفظ المقطع. تختار نوع الحفظ WAV لو MP3، نختار MP3 ونضغط okay. طبعا انا حافظه اقول له yes. بعد ما راح ينحفظ راح نذهب للحافظة اللي ينحفظ بها المقطع الصوت. راح نلقى محفوظ المقطع الرئيسي والمقطع بعد التعديل، ونشاهد الفرق بيناتهم. هسه انحفظ المقطع. ندخل على ملفاتي. هذه هي الحافظة اللي موجود بيها المقطع اللي حفظناه. هذا المقطع بدون تأثيرات. وجه السما العالي ما بي قمر خالي. هذا المقطع بعد التأثيرات. وجه السما العالي ما بي قمر خالي، امشي بلا خيالي يمكن مشى الغالي، يمكن مشى الغالي. عباس اذا بعدك عني ظل السما شبيها، الا انت مو بيها كنت تضاوي. شفتوا الفرق بالبرنامج الهندسة الصوتية؟ طبعا بيه هواي شغلات اترك لكم انتم تكتشفوها بنفسكم. مثل ما قلت لكم رابط البرنامج راح اخليه لكم اسفل الفيديو. اذا عجبكم الشرح لا تنسوا لايك والاشتراك بالقناة.